الحلقة الرابعة. أصبح الموقف الإسلامي بثقله السياسي الذي تقوده المملكة العربية السعودية من أهم وأقوى المواقف لإيضاح حقيقة الإسلام من جهة، وللتنديد بالظلم والاضطهاد أيا كان مصدره من جهة أخرى. وللمملكة في هذا سجل مضيء وواضح للجميع، وهي دولة إسلام وسلام واعتدال، تتبادل المصالح والمنافع مع أشقائها وأصدقائها. وقد سبق النبي صلى الله عليه وسلم إلى تبادل المنافع والمصالح مع محيطه، وانتفع عليه الصلاة والسلام بإجارة المطعم بن عدي وهو غير مسلم، وصار له في قلوب المسلمين احترام وتقدير. وأما النبي صلى الله عليه وسلم فكان وفيا له حيا وميتا.